في هذا اللون هذا، كاين حتى كاين في هذا الزرق هذا. وبالنسبة لهذا الزرق كيجي الثوب ديالو كاشمير، ما كيجيش الثوب ديالو faux daim. كيف ما كتشوفوا كاين في هذا الباج، كاين في هذا الزرق هذا في الكاشمير. كيف ما كتشوفوا ها انتم البنات التفاصيل ديالو، كيجي بحال هكا هنا في les manches، كتجي سنيسله هكا cachée. كيف ما كتشوفوا شي حاجة رائعة هكا. بالنسبة للقب كيجي هكا بسنيسله. بالنسبة اللي بغات دير القب راه كديرو، بالنسبة اللي ما بغاتوش راه كتحيدو، يعني كيبقى اختياري. كاين فيه هاد ال rose هذا. انا كنخلي لكم البنات بالنسبة للتوصيل، اللي بغات تسكريني تسكريني. وحاجه اللي زوينة في هاد ال manteau البنات، هو البنات اللي مقلقين علينا تيقولوا لنا راه عندكم المقاسات الكبار فقط، راه كاينين المقاسات من 38، يعني من ال médium راه تلبس. وكيف ما كتشوفوا هذاك نفس الموديل، كنبقاو غير الثوب اللي كيتبدل، كاين ال faux daim وكاين الكاشمير. البنات كيف ما كتشوفوا راه الثوب كيتبدل ولكن بجوجهم زوين، كاين الكاشمير كاين ال faux daim. والمقاسات البنات من 38 حتى ل 52. غير هو البنات المقاسات الكبيرة قليله بزاف، هادشي اللي نقول لكم. هو تقريبا العدد ديالو نقول لكم فيه تقريبا شي 30 واحد، هذا هو العدد اللي كاين، ما كاينش عدد كبير. وهاد 30 هادي ما فيهاش بزاف les tailles كبيره. انا قلت لكم شنو كاين البنات. بالنسبة للالوان دابا تقريبا فيه هاد الباج هذا، فيه الخضر اللي وريتكم، الازرق وال rose، تقريبا اربعة الالوان اللي كاينين فيه، والثوب كيختلف. ونبقاو البنات مع هذا الموديل هذا، موديل رائع البنات، حتى هو فيه كمية محدوده. شي حاجة كيف ما كتشوفوا البنات كتجي انيقه جدا جدا، manteau cachemire رائع البنات. هذا كان الثمن ديالو 350 درهم وهبطناه دابا لان بقات فيه كمية قليله، يعني سارعوا. هادشي اللي نقول لكم، سارعوا ديال بصح، يعني اللي قريبه تجي هي الاولى تستافد، لان حتى هو ما فيهش العدد بزاف. تقريبا نقول لكم فيه شي 10 البياسات تقريبا غادا تكون، وفيه ثلاثة تاع اللوينات. فيه هذا اللون هذا اللي كتشوفوا البنات، هذا ال violet هذا، وفيه هذا اللون هذا كيف ما كتشوفوا هانتوما الخضيضر، وفيه هذا اللون هذا. ثلاثة تاع اللوينات البنات، ثلاثة تاع اللوينات كيف ما كتشوفوا. والثمن ديالو البنات غادي يبقى لكم ب 200 درهم عوض 350 درهم، 200 درهم باش كلشي يستافد. ثمن مناسب البنات، غير اللي ما بغاتش تلبس وما بغاتش تهلا في راسها، غير اللي ما بغاتش تفركس. كيف ما كتشوفوا البنات، والمقاسات من تقريبا من 46 حتى ل 52. هذا فيه المقاسات الكبيره، وال manteau الاخر اللي بينا في الاول الاغلب هو فيه مقاسات كبيرة ولكن قليله، الاغلبية مقاسات صغيره، يعني من médium من 38 حتى ل 52، وهذا فيه من 46 حتى ل 52. عقلوا البنات، هذا الثمن ديالو هوت البنات 200 درهم عوض 350 درهم. بالنسبة للموديل الاول الثمن ديالو 150 درهم البنات.